جدده مولاي. ايه. والله شوفه جاي يصور. بروح امك. بروح امك هز انت شوي. مصطفى تعال نوقف. أوقف. تعال تعال مصطفى. صور واحد. صورتك. هلا العمام. العمام. هذول السادة الجوابر، بيت الخضرة، هذول بسيد ناصر، سيد عبد الأمير البطاط، اللي ما خلانا زلمة كبير، كلها قضاها بالستاركس. هو سيد رحيم مثل خضرة البغداد. شوية ما وين العمام؟ لا العمام، شوف الحيدر هنا، إلا ذول العمام. اه هي خلينا نصور الجماعة بالبداية. بابا بابا تعال خلينا نروح. شايفه ما انزل اريد بعشتك انا ما طلع علي. اقعد يعلمك هيك بالقاعة. بس انا ها شلون؟ صورتك؟ على كيفك. با خبيث. عفوا عفوا، اقعد هنا على طيح عمي شايف. العمام. العمام. بالنسبة للعمام اي. شايف حي. ها سيدنا ممنوع يا سيدي. ها بدو خلي البوش هسه وجيب لي شاي الله يخليك. هذا شايف. ايده بيها دهن. ايده بيها دهن. الخلية الخلية اجتمعوا عدنان، الخلية اجتمعوا.